ده اول واحد. بصوا يا جماعه، انا عملت فيديو مع الكابتن عبد الله وكسب مني 500 جنيه، فانا جاي النهارده حاجه من الاثنين: يا يرجع ال 500 جنيه بتاعتي يا ياخد 500 جنيه جديده. يلا بينا. كابتن مصر. انت تاني. حبيبي. عامل ايه؟ انا جاي النهارده يا تاني؟ أنا مش هحلك بقى، انا لازم اخد ال 500 جنيه بتوعي. طب تمام. اتفضل اهو. ده مش هنتفضل. يا عم اقعد. لا الفيديو على واقف كده. عايز ايه انا جاي النهارده بتحداك، ياخد ال 500 جنيه القديمه اه. يا تاخد انت 500 جنيه في جديده. ايه بقى؟ شايف دول؟ ومسامير، خلي بالك انا ماليش دعوه بالمسامير اللي انت بتجيبها بقى، انا مش واثق فيها. انما دول يا باشا انا اللي شاريهم. في مسمار اهو، في مسمار وقع. عايز بقى من دول ايه؟ كل مسمار امم هتتنيه ب 100 جنيه. معاك 6 مسامير ب 600، يا اما اخد ال 500 جنيه اللي عندك بس. ماشي. طب هات الفلوس الاول. لا يا باشا معلش، اتنيهم كل مسمار ب 100 جنيه. طب هات الفلوس. حط انت مش الفلوس واثق؟ قدامي. انت مش واثق فيا؟ ما انا اخدته منك قبل كده، اخد تاني عادي. طب طلع لي بقى ال 500 جنيه معلش. انا اطلع وانت تطلع. يلا 400. يبقى لك 100. احنا هنبقي. وادي يا باشا، وادي ال 400 600 جنيه. عليا النعمه. كل مسمار هاتني اخد فيه 100 جنيه. 100. وما تنتش، لا ما تنتش السته هاخد لا مش شرط 500. الستة بقى. لا الست. والله. ايوه. طيب نجرب بالكبير ولا بالصغير؟ عاش. ده اول واحد. فلوسي بتضيع يا جدعان، فلوسي بتضيع. ده تاني واحد. تالت واحد. رابع واحد. خامس واحد. عجباني الساعة دي. تاني. ستة واحد. لا انا عايز اشوف بقك معلش، انت في حاجه كده في بقك. اه. لا خلاص. اجري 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 خلاص يا عم. خلاص.